يشكرون. معاشر المسلمين، بما نبدأ شكر الله؟ أنبدأ بالشكر على نعمة الإسلام أم بالشكر على إتمام رمضان؟ ما أعظمك يا ربنا وما أحلمك، أبقيتنا أحياء حتى أدركنا شهر رمضان ثم أتممنا صيامه. ما أرحمك يا ربنا، فتحت أبواب الجنان وأغلقت أبواب النيران. يا ما أرحمك يا ربنا، كتبت في سجن العتق من النيران. فلك الحمد يا الله، لك الحمد يا الله على الصيام، لك الحمد يا الله على القرآن، لك الحمد يا الله على القيام وعلى الدعاء. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. معاشر المسلمين، إن العيد هو يوم فرح وزينة. قال صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا، لتعلم يهود أن في ديننا فسحة. فرخص في اللهو المباح، رخص في بعض الوقت لا كل الوقت، في لهو بناء يبني عزة الإسلام، لا في لهو ولعب تقتحم فيه المحرمات. فانظر أين موقفك يا عبد الله. شهر كامل وأنت تجاهد النفس وتصبرها، تجمع الحسنات وتحسبها، فهل بعد هذا تراك تنقضها؟ ولا تكون كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. معاشر المسلمين، إن لله من وراء هذه الأعياد حكما هي أسمى من لبس النظيف والجديد، وأجل من الاجتماع على الطعام، وأعظم من شراء الحلوى، وأرفع من شراء التحف واللعب. تلك هي صلة الرحم القريبة التي قال الله تعالى عنها: أنا الله وأنا الرحمن، خلقت الرحم وشققت لها من اسمي، فمن وصلها وصلته ومن قطعها بددته. ورحم الله عبدا يصل رحمه ويقطعه، يتعهدهم بالزيارة ويتخولهم بالهدية حتى وإن جفوه. يقول صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، إنما الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. وأكرم بها من خدمة عالية في هذا العيد المبارك. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. معاشر المسلمين،